أهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات قناة الخبر. سعيد جدا بلقائكم. أذكركم إذا كيعجبكم هذا المحتوى ما تنسوش نخرطوا في القناة، ضغطوا على زر الإعجاب وضغطوا على الجرس حتى يأتيكم جديد قناة الخبر. ما كنظنش أن في التاريخ المغربي المعاصر كاين شي مغربي يضحكوا عليه واستمتعوا المغاربة بالنكات ديالو بحال سعيد الجماني، لكن المقربين ليه كيقولك ان سعيد الجماني ما كانش بهذيك السذاجه وما كانش بهذيك العفويه اللي كانوا كيوصفوه به المغاربه في النكات ديالهم. فالسؤال هو منين جات هذا الشيء؟ شكون اللي دفع بهذه الشخصيه هذه الساذجه، الشخصيه الغبيه اللي هي في الواقع ماشي هي هكاك؟ اهلا بكم في قصه خطري ولد سعيد الجماني. ولد سعيد الجماني من مواليد سنة 1915 في منطقة الخصاص بين بويزكارن وتيزنيت. هو ابن الصحراء، يعني إنسان كبر في الصحراء وسط تلال الصحراء والرمال، وكانت العائلة ديالو دائما كتنقل من أجل الماء ومن أجل القطعان ديال الجمال، تلقى الماكلة ديالها وتلقى الماء ديالها، فهما كانوا دائما تيتحركوا وسط الصحراء. هو من عائلة كبيرة بزاف لأن الجد ديالهم هو الشيخ سيدي أحمد الركيبي اللي هو مدفون في زاوية الحبشي، واللي الناس كانوا كيجيو كل سنة كيزوروها كيذبحوا فيها الذبائح، وكانت كذلك مركز ديال الإشعاع علمي، كيجيو ناس حافظة القرآن وكيجيو اللي كيتعلموا العلم ولعبات الدور في مقاومة المحتل، وكانت قلعة من قلع الإسلام في الجنوب. فهذه هي العائلة اللي جاي منها خطري ولد سعيد الجماني. باه توفى وهو تقريبا في عمره في أوائل العشرينات. باه هو كان شيخ القبيلة، ومنين ما تباه الاعضاء ديال القبيله فرضوا على خطري انه يولي هو الشيخ ويتولى هذه المسؤوليه هذه، رغم انه هو ما بغاهاش لان شاف راسو صغير. وعاده الشيخ القبيله كتعطى الانسان كبير السن، رفضها رفض قاطعا، لكنهما فرضوها عليه فرضا حتى هما قاطعا، وهكذا خدا المسؤوليه ولا هو الشيخ القبيله، خصو هو اللي كيتكلم بالاسم ديالها، رغم انه هو كان انسان امي لا يقرا ولا يكتب، الا انه كان حافظ القران في سن مبكر، حفظ 60 حزب وكيفهم الحديث وكيفهم في الفقه، لانه كان كيجالس باه وكان ابن الزاويه. فهو التربيه ديالو تربيه صوفيه صحراويه قبليه. خطري كان دائما عنده 4 ديال العيالات تقريبا، تزوج 9 ديال المرات، احيانا كان تيطلق باش كيتزوج شي امراه من القبيله الفلانيه من اجل التلاقح القبلي اللي كان مهم في المجتمع القبلي الصحراوي، باش هكا من اجل التآصر والتقارب والتعارف بين القبائل. الا ان هذوك النساء اللي كان تيطلقهم ما كانش يطلقهم، كانت تلفظهم العائله، كانوا دائما كيرجعوا للدار، كيسميها هو الدار الكبيره، كيستقبلوهم دوك النساء المطلقات، لا الابناء ديالو ولا النساء ديالو بصدر رحب، لان كانوا كيحترموا الوالد وكيحترموا الرؤيه ديالو، وكان كيفهموا ان داك الطلاق راه ماشي هو خصومه وماشي هو قطيعه، غير هو من اجل التلاقح القبلي. فديك الزاويه عطات العائله الاشعاع الديني، عطاتهم اشعاع ديني واهميه دينيه. لذلك القبائل كلها ديال الجنوب كانت كتعتبر خطري ولد سعيد الجماني رئيس الجامعه الصحراويه. وخطري ولد سعيد الجماني رجل وطني بامتياز، ان منين رجع محمد الخامس من المنفى ومن استقل المغرب، جمع جميع رؤساء وشيوخ القبائل الصحراويه كلهم تحرك بهم للرباط واستقبلوا محمد الخامس وبايعوه. هذه كانت المبايعه الاولى، مازال غتجي مبايعه اخرى فيما بعد غادي نشوفوها. من اهم الحوايج اللي خصنا نعرفوا بعيدا عن النكات على خطري ولد سعيد الجماني، انهم واحد مؤسسي حزب التحرير في الجنوب. وفي 1957 غادي يهرب وغادي يمشي يدخل عند الاسبان، لان هنا الصحراء مازال محتلها اسبانيا، لان بعض القيادات في جيش التحرير كانوا يحاولوا يقتلوه على بسبب خلافات، وكانوا معروفين بعض اعضاء القيادات في جيش التحرير كانوا كيختطفوا وكيقتلوا بيناتهم لان كانت خلافات. فهو كان هرب، لبس داك اللبسه ديال المراه، دار راسو امراه ودخل عند الاسبان وخدع عندهم اللجوء السياسي تما. هناك ملي غادي يتصالحوا وغادي يرجع عاوتاني للمنطقه ديالو، غادي ياسس واحد الحزب المسلم. وهذا الحزب المسلم كان في خصومه مع الوجود الاسباني، لان المغرب النصف الشمالي ديالو استقل، خرجت فرنسا،
اسبانيا بقات مصممه ما بغاش تخرج من القسم الجنوبي المغربي، خصوصا من فرانكو اكتشف بان هناك خيرات في المغرب، سمك وعرف بان كاين معادن، فبغى يستغل وينهب المنطقه، ما بغاش يخرج. فالحزب المسلم غادي يولي يمشي للامم المتحده وغادي يعرض المشكله على الامم المتحده وغيطالب انها تساعد المغرب في انها تطرد الاحتلال الاسباني. فرانكو ما كانش كيعجبو هادشي، باش هكا يستعملهم ويجيبهم لعندو دخلهم في البرلمان الصحراوي، وهذا البرلمان سميتو كورتيس. هذا كورتيس مسرحيه كان دارها فرانكو باش يبين بان راه اسبانيا راه ماشي محتله الصحراء المغربيه، بل دايره الناس السياسه ودايره لهم ممثلين ديالهم وكتصنت لهم ودايره لهم برلمان ديالهم. لكن خطري ولد سعيد الجماني وسط الكورتيس وسط البرلمان، برلمان الصحراء، كان تينادي باستقلال المغرب واستقلال الصحراء وانضمام الصحراء الى المغرب. هذه هي المنادات اللي كان تيناديها خطري ولد سعيد الجماني، واللي ما كانش كتعجب فرانكو. فرانكو ما كانت قاد يدير له والو، لانه هو كان رئيس الجامعه الصحراويه، كان تيمثل الصحراويين ديال الجنوب كلهم، كان هو كان تينطق بالاسم ديالهم، وكانت طرا بيناتهم مواجهات كثيره. وخطري والاتباع ديالو بداو واحد الحرب بارده مع الاسبان، ان كل ما كيجيو اسبانيا كدير شي تظاهره فنيه وهذا ولا تجمع الصحراويين بدا تخطب عليهم، كانوا الاتباع ديال خطري حتى هما كيجيو قدامهم يديروا خيمه وحتى هما كيقولوا الشعارات ديالهم. كانوا كيرفعوا جوج ديال الشعارات، اولا الاسبان يخرجوا، وثانيا الجنوب يلتحق بارض الوطن المغربي. هادشي كله ما كانش كيعجب فرانكو، وكانت طرا واحد المواجهه في جوان 1970. كان واحد البوليس قتل واحد الصحراوي، ومن بعد طرات مواجهات كبيره دمويه بيناتهم. فاسبانيا هدنات الاوضاع ب 66 كشيفه، واسبانيا كانت اعتقلت تقريبا اكثر من 2000 صحراوي، ومن بينهم خطري ولد سعيد الجماني. لكن واخا اعتقلوهم بطبيعه الحال تضروا انهم يطلقوه للمكانه ديالو. وفي سنه 1975 وقبل المسيره الخضراء اجتمع الشيوخ ديال الصحراء كلهم بلا استثناء على الاستقلال والانضمام الى المغرب. هذه في البدايه ديال سنه 1975. منين فرانكو فهم هذا الامر ان الشيوخ ديال القبائل الصحراويه كلهم عازمين على طرد المستعمر والالتحاق بالمغرب، وكان عارف بان الملك الحسن الثاني راه دابا بدا كينضم المسيره الخضراء، لان الملك قبل ما تمشي المسيره هو كان اعلن عليها. شنو دار؟ في 11 مارس 1975 غادي يستدعي عنده في القصر ديالو الباردو اكبر الشيوخ ديال القبائل الصحراويه، مشاو لعنده، ومنهم خطري ولد سعيد على اساس انه رئيس الجامعه الصحراويه. وهنا فرانكو غادي يسمع كلمه لا من عند الجماني. اشنو قال ليه؟ قال ليه دابا راه المغرب راه غادي يدير المسيره الخضراء، كنسولكم واش ممكن نعتمد عليكم في مقاومه المحتل المغربي. هكذا قالها لي، راه المغرب غيدخل بالجيش ديالو. الجماني قال ليه نو، هذوك راه الاخوان ديالنا، حنا ما كنتحاربوش مع الاخوان ديالنا. هو يسولو سؤال اخر. فرانكو قال للجماني، قال له اذا ما غاديش نعتمد عليك. قال له نعم بالضبط. وكان في ذاك الوقت كان شي واحد كيكب لهم القهوه، فقبل ما يكمل ديك القهوه اللي كان تيكب ناد فرانكو وقال لهم السلام عليكم، جمعوا حوايجكم، هذا الاجتماع راه سال. وكانت هي هذيك بدايه النهايه ديال الوجود الاسباني في الصحراء. اسبانيا فهمت انها خصها تخرج من الصحراء في 3 نوفمبر 1975، يعني 3 ايام قبل ما تدخل مسيره الحدود الجنوبيه ودخل الاقاليم المغربيه. الحسن الثاني غادي يستقبل خطري ولد سعيد الجماني استقبال مشهور، وكان وراه صورته والكاميرا ديال التلفازه، وغادي يشد هذاك السلهام ديالو الاحمر وغادي يديروا على الجماني، وغادي يقول لي بغيتك تعرف راني عمرني ما استقبلت شي مغربي كما استقبلتك انت اليوم. عاده الاستقبال اللي استقبل الحسن الثاني استقبال ديال رؤساء الدول، وهذه المساله كان شرف بها من طبيعه الحال الجماني قدام العائله ديالو وقدام جميع القبائل الصحراويه. من طبيعه الحال كان شرف كبير. وبعد صراع من المرض غادي توفى الجماني. وهنا بغينا نرجعوا لشخصيه الجماني في النكات والتنكيت المغربي. كتعطى ليه صفه انه ساذج، كتعطى ليه صفه انه تلقائي هكا وكيقول داكشي اللي جا على فمو كيقولوا بلا ما كيفكر، وديك الاجوبه اللي كتعطي كتضحك. وغالبا النكات كانت كتكون عباره عن حوار بينه وبين الحسن الثاني، ولا موقف بينه وبين الحسن الثاني، ولا مع شي مسؤول، ولا مع وزير، ولا مع البصري، ولا مع شخصيه سياسيه مغربيه. دائما الجماني كان في النهايه كيبين ديك الشخصيه الساذجه، ديك الشخصيه التلقائيه اللي غير كتهضر بلا ما كتفكر،
والجواب كان يضحك. لكن في الواقع ملي كتشوف الانسان اللي غادي يجلس مع فرانكو وغيتحدى فرانكو وغادي يقول ليه لا وغادي يجاوب جواب مفحم، هذا ماشي انسان ساذج، ماشي انسان غبي، بل انسان دبلوماسي وكيعرف يهضر مع رؤساء الدول رغم انه امي، لكن عنده تجربه في الحياه. المدرسه ديالو كانت هي الحياه، والقياده ديالو القبيله ديالو والرئاسه ديالو الجماعه الصحراويه هذه كلها اكتسب فيها تجربه. فالسؤال هو منين جات هذا الشيء؟ شكون اللي دفع بهذه الشخصيه هذه الساذجه، الشخصيه الغبيه اللي هي في الواقع ماشي هي هكاك؟ كاين اللي كيقول لك ان الاعداء ديالو، الاعداء اللي ما تقبلوش ان انسان صحراوي كان تعيش حياه التنقل غادي يولي يتعرف على البروتوكول الملكي ويستقبل الحسن الثاني وتعطى له مسؤوليات ويجي من الصحراء ويسكن في مدينه الرباط. فهادو الناس ما قبلوهاش، داكشي علاش قالوا على هاد النكات. كاين اللي كيمسحها في الدليم، هذه ما متاكد شي منها، على ديك الكراهيه التاريخيه اللي كان ما بين ولاد دليم وما بين الرقيبات، قبيله ولاد دليم وقبيله الرقيبات تيقولوا ان بيناتهم كراهيه تاريخيه. فالمعرفه الدليمي من وسط القصر من الداخل، المعرفه ديالو بالشخصيه ديال الخطري ولد سعيد الجماني خلاه انه وهو كان رجل مخابرات يدس وسط المغاربه ويحقن المجتمع المغربي بهذه الصوره الساذجه باش كان المغاربه يحقروا خطري ولد سعيد الجماني وتعطى عليه هذه الصوره الساذجه الغبيه. هذا تفسير اخر، وانا ما كنظنش لو بالفعل المصدر ديال الدليمي كان يسكت ليه الحسن الثاني، لان الحسن الثاني كانت كتوصل ليه النكات اللي كتقال على الجماني، والجماني بنفسه كانت كتوصل ليه جميع النكات اللي كانت كتقال عليه، وعمره ما عبر على انها ضايقته، ديما كان تيضحك. كان يضحك ما يضحك المغاربه، اي نكته كيسمعها اللي كيبدا كيضحك اذا كيعرفها غير صحيحه. كاين اللي تيقول لك ان البوليزاريو هما اصل هاد النكات هاد النكات بداو داخلين من الجنوب المغربي طالعين حتى وصلوا عند المغاربه، وكتعرف ان النكته كتسرب بحال النار في التبن ولا في الهشيم بالزربه كتنتشر. فالمصدر ديالها هما البوليزاريو اللي كانوا كيكرهوه وكيعتبروه خائن، خصوصا انه مور ما عبر على الولاء ديالو للمغرب كرهوه بزاف وقتلوا ليه الالاف من الجمال والناقات ديالو، البعض قتلوه والبعض دخلوه لعندهم سرقوهم ليه، اختطفوا مرته حتى هي شحال هما محتاج زينه تقريبا شي 30 سنه. فكاين اللي كيقول ان الاصل هو البوليزاريو. فكانت هي هذه التفسيرات للنكت اللي كتقال على الجماني، رغم ان الواقع يناقض انه كان انسان بهذيك السذاجه وبهذيك السجيه. كنشكركم على المتابعه، كان معكم عبد اللطيف الى حلقه قادمه من حلقات قناه دار الخبر. شكرا.